المسلسل السعودي الميراث. فهد وبدر ومنصور بعد ما كانوا منزعجين إنه أخو ديما عم يشتغل بالشركة، بيتفقوا يروحوا على البيت وبيحكوا مع والدهم. بيصلوا البيت بيكون ماجد والحجة مزنة قاعدين، بيصير منصور وبدر وفهد بيلوموه كيف بيشغل أخو ديما بالشركة ومنصور برات الشركة. بيقول لهم ماجد إنه أخو ديما رفض الشغل وهلأ هو ماله بالشركة، وبيعصب منصور شلون بالأول وافق. بيقول ماجد انتو ولادي انتو اللي خربتوا الشركة. منصور بالأول حط ايده بإيد عائلة البهيتاني وخسرنا مبالغ طايلة، وهلأ كمان بدر بده يعمل نفس الخطوة. وبيعصب كتير ماجد، وبتعصب الحجة مزنة على بدر شلون بده يشتغل مع شركة البهيتاني يلي خسروهم الملايين قبل هلأ. لكن بدر بيقول هاي المناقصة هو متأكد منها، وبدر بيقول لفهد إنه أنا رح فوت على المناقصة إذا أبي ما وافق. لهيك الحجة مزنة بتقرر إنها تروح على بيت جويرية، وبتروح وبتصير مواجهة حادة بين الحجة مزنة وجويرية بسبب بدر، لأنه عم يحاولوا يورطوا بدر بشغل كبير وما له قدم. شهد بتتصل بفهد وبتخبره إنه جدته عندهم بالبيت وعم تتخانق مع والدتها، وإنه مواجهة حادة صارت بيناتهم قوية. بعد ما تصل الحجة مزنة على البيت بيكون ناطرها فهد، وبيقلها فهد شلون بتروحي على بيت جويرية وشلون انت بتقبلي انك تناقشيها وتحكي معها. بتقول الحجة مزنة انا مشان احميكن واحمي بدر مستعدة اعمل اي شي. والحجة مزنة تسأل فهد انه شلون عرف انه هو راح على بيت جويرية. خديجة بعد ما عرفت بعلاقة طلال وسحر كتير مزعوجة ومتضايقة، لكن سحر نسياني كلام والدتها ومنهارة لأنه طلال تركها وقرر ما بقى يتزوجها. بتروح سحر لعند حور على الغرفة وبتقلها يلي صار معها. بتقلها حور أنا من الأول حذرتك إنك ما تثقي بطلال. طلال بحياته لا حبك ولا حب حدا، طلال بحب نفسه بس. بتقول سحر بس أنا بحبه، أنا قلت له إني موافقة أتزوجه وما بدي ولاد. لكن حور بتقول لسحر بعد الفضيحة اللي صارت طلال مستحيل طلال يرجع مثل الأول ويرجع لهون. باسل مستمر مع عمران بخطته ضد ماجد، وكل ما بيشوف ديما بيهددها إنه رح يفضحها ويكشفها قدام زوجها. مودي بتتصل منصور وبتحاول تشوفه ليتفقوا على ترتيبات الزواج يلي رح تخلص، لكن منصور بيتجاهلها وبيهرب منها. وبتقله الحجة مزنة يا ابني إذا ما بدك تتزوجها تصرف الآن، لأنه إذا تزوجت ما عاد فيك تساوي شي. منصور بيقول أنا ما عاد فيني ساوي شي، خلي أهلي يكونوا سعيدين وأنا سعادتي ما لا ضرورية ولا مهمة. زيد كتير مبسوط لأنه يوسف بلش يوثق فيه، ولأنه الشخص الوحيد يلي يوسف لجأ له. لهيك زيد بيقول لمهند نحن رح نراوغ مع يوسف ورح نقول له رح نجيب لك فارس لهون، بس نحن ما رح نجيب فارس ولا رح نجيب هيفاء، فقط رح نحاول نطالع يوسف من الشركة لنحن نستلمها. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.